السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم، سوف نتطرق فيه إلى الانتخابات الرئاسية الأمريكية. إذن في حالة أنه استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن برنامج اليوم عن الانتخابات الرئاسية الأمريكية التي لها دور كبير في استقرار حياة المهاجرين والهجرة بأمريكا. لهذا أدعوكم للعودة إلى البرامج السابقة التي قمت بتنزيلها عبر القناة، والتي تصب في فحوى كل ما هو جديد ومستجد يتعلق بمسار الانتخابات الرئاسية الأمريكية، وكذلك التطورات التي هي سارية ومتضاربة بين الحزبين الديمقراطي والجمهوري. وبالطبع أنا وعدتكم بأنني سوف أقوم بتحليل وشرح مفصل على كل ما هو مهم عبر حلقات بالقناة يخص الانتخابات الرئاسية، لأنه ضروري للمهاجرين سواء المقيمين القدماء أو الجدد وكذلك المقبلون على الهجرة إلى أمريكا مستقبلا أن يعرفوا مسار الانتخابات الرئاسية الأمريكية، وأكيد يهمهم الأمر. وكما سلف الذكر، الانتخابات الرئاسية هي بين مصراعين، حزب ديمقراطي وجمهوري، ينوب عن الحزبين هاريس وترامب. إذن بالنسبة للمستجدات الجديدة، وهي عن المناظرة التي طرأت بين الحزبين الديمقراطي بقيادة هاريس والحزب الجمهوري بقيادة دونالد ترامب. ونؤكد بأنه المناظرة تمت بولاية بنسلفانيا بمدينة فيلادلفيا بتاريخ 10 من شهر سبتمبر من سنة 2024، أي يوم الأربعاء. وتعتبر هذه المناظرة هي الأولى لهاريس أمام ترامب، بعدما مرت المناظرة السابقة بين الرئيس الحالي للولايات المتحدة جو بايدن المنسحب من الترشح للرئاسة عن الحزب الديمقراطي. هنا نؤكد بأن هذه المناظرة الأولى التي سبقت ما بين بايدن وترامب مرت المناظرة، ولكن وجدنا بأنه ترامب كان هو الذي متفوق على جو بايدن. وبالطبع المناظرة التي تعتبر مناظرة مهمة وهي التي سلط عليها الضوء ما بين هاريس ودونالد ترامب، والتي كما سبق الذكر وضحنا لكم التاريخ الذي مرت فيها. إذن هنا بالنسبة لهذه المناظرة، بالطبع عندما سلط عليها الضوء من طرف وسائل الإعلام الأمريكي وكذلك وسائل الإعلام الخارجية وكذلك عبر مواقع التواصل الاجتماعي والصحافة المكتوبة، وكذلك هناك محللون سياسيون وسياسيون أمريكيون وسياسيون خارج الولايات المتحدة الأمريكية، أكدوا وأكدت معهم كل وسائل الإعلام وكذلك المهتمين بالشأن السياسي توضيح الصورة أكثر وأكثر عن المناظرة التي بيّنت وفقا للرأي واستطلاع الرأي العام سواء داخل الولايات المتحدة الأمريكية وخارجها بأنه هاريس تفوقت بدرجة كبيرة عن ترامب. واتضح مسار المناظرة عبر وسائل الإعلام، لأنه ليس هناك من ستار يمنع التفوق الظاهر لهاريس على ترامب. بالطبع هاريس في أول مناظرة لها متفوقة بكل ما تحمله الكلمة من معنى. طرحت عليها أسئلة مهمة أجابت عليها بوضوح وبواقعية، وكذلك كان لديها الأخذ والرد في احترام المناظرة بتفوق ظاهر عن ترامب المنافس لها، رغم أنه ترامب كانت لديه مراوغات
لكي يسقط من قيمة وذكاء هاريس للترشح للرئاسة الأمريكية. وبالطبع هاريس ظلت تحترم ترامب، لم تعطي لأسلوبه اهتمام، وبالطبع كان لديها احترام في المناظرة عكس ترامب. بالطبع المناظرة شملت العديد من الأسئلة البالغة القيمة في الشأن السياسي الداخلي والخارجي. إذا أردنا أن نؤكد على الشأن الداخلي بالولايات المتحدة الأمريكية، فهاريس أجابت بكل شفافية عن بعض التلميحات المتعلقة بالحكم الديمقراطي بقيادة بايدن عن الحزب الديمقراطي، وأكدت بأنها لديها رؤى مستقبلية هادفة ومنظمة لكي تتحمل المسؤولية في حكم الولايات المتحدة الأمريكية، وأكدت بأنها سوف تصلح العديد من الأمور العالقة في الشأن الداخلي الأمريكي. وهنا نؤكد على كل ما هو مهم يدخل في صلب تطوير كل ما يخدم حياة ومعيشة المواطن الأمريكي، وكذلك المهاجر والهجرة على العموم. وأكدت هاريس بأنها سوف تنهج منهاج بايدن الرئيس الحالي والذي هو لا زال يحكم الولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع هاريس هي نائبة له في منصبها الحالي ومترشحة للرئاسة عن الحزب الديمقراطي. وأكدت بأن هناك العديد من الأشياء المهمة التي سوف تقوم بإصلاحها وتدبير شؤونها خطوة بخطوة ومرحلة بمرحلة. وكذلك أكدت هاريس بأنه ضروري ومؤكد أن تنظر بواقعية إلى الشأن السياسي الخارجي. بالطبع وضحت وأكدت إلى الشأن العالق في الأراضي الفلسطينية، وأكيد أنتم تعرفون الظروف الحالية التي يعانيها الشعب الفلسطيني، ونؤكد عن الحرب في غزة. وبالطبع هاريس أكدت عن الظروف الحالية بغزة بكل شفافية ومصداقية لكي يتغير الوضع بشكل نهائي في الأراضي الفلسطينية، وأشارت إلى التغيير أي وقف الحرب، وهذا بالطبع تؤكد عليه وهي واثقة من كلمتها ومناظرتها أمام ترامب، أي أنه هاريس لديها ثقة في حالة فوزها بالرئاسة الأمريكية سوف تشتغل على هذا القرار وتنفيذه على أرض الواقع لإيقاف الحرب كسياسة خارجية، أي أنه سوف تحث إسرائيل على إيقاف الحرب ضد الشعب الفلسطيني. ونؤكد بأن هذه الرؤى المستقبلية لدى هاريس جعلت ترامب يشمئز من مناظرتها ومن تفوقها عليه في كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالشأن السياسي سواء الخارجي والداخلي. ورد عليها بأنه هاريس في حالة فاز أو فازت بالرئاسة فممكن لها سوف تضر بالشأن السياسي سواء الداخلي أو الخارجي. وبالطبع أكد عن الشأن السياسي الخارجي بأنه سوف يضر بإسرائيل، وممكن في عهد هاريس إن حكمت الولايات المتحدة سوف لن تقوم سيادة لدولة إسرائيل مستقبلا. هذا بالطبع كرد للرئيس ترامب عن هاريس، لأنه لم يتقبل وجهة النظر المستقبلية عن الشأن الفلسطيني الإسرائيلي مستقبلا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد بأن ترامب عندما وجد بأن هاريس منافسة وتناظره بكل ثقة بدأ يراوغ ويمانع في الكثير من الأمور السياسية الداخلية بالولايات المتحدة، بالطبع بردود ليست مقنعة. وبالطبع يرد على الأسئلة وهاريس ترد عليه بمصداقية، وترامب يراوغ ويطيح من شأن مستقبل الولايات المتحدة. في حالة فازت هاريس ممكن أنها تضر بالاقتصاد الأمريكي، ممكن أنها تضر بكل ما هو يخص الشأن الداخلي بالولايات المتحدة الأمريكية.
ورغم هذا ظلت هاريس صلبة في دفاعها عن كل كلمة وإصرار وتأكيد في رؤاها المستقبلية لحكم الولايات المتحدة. بالطبع هاريس دعت كل من هو يريد الاستقرار والتطور والعيش الكريم بالولايات المتحدة أن يصوتوا لها مستقبلا لحكم الولايات المتحدة، أي أنها تفوز وتحكم أمريكا، لأنه أعطت كل ما هو مهم بإصرار على سياستها المستقبلية في حالة فازت بالرئاسة الأمريكية، عكس ترامب الذي كان فقط يسقط من شأنها ويبارز بأجوبة غير مقنعة جعلت من الرأي العام من سياسي وإعلام سمعي بصري وكذلك صحافة مكتوبة إلى غير ذلك، سواء خارج الولايات المتحدة وداخل الولايات المتحدة، بالطبع أكدوا بأن الاستطلاعات للرأي العام على العموم بدون منازع أكدت بأن هاريس تفوقت على ترامب في أول مناظرة لها كمترشحة عن الحزب الديمقراطي للرئاسة الأمريكية. وبالطبع هذا اتضح بشفافية واضحة أمام الملأ، وهذا متضح كما وضحنا سالفا عبر كل مواقع التواصل الاجتماعي وعبر وسائل الإعلام سواء بالولايات المتحدة وخارج الولايات المتحدة. هنا نؤكد عن الصحافة والإعلام الأجنبي والعربي، وممكن أن تعودوا لهذا عبر وسائل الإعلام وغيرها لكي يتبين لكم بأنه فعلا هاريس هي المستحقة للفوز بالرئاسة الأمريكية مستقبلا. ونؤكد بأن ترامب بات غير قادر على مواجهة هاريس في أول مواجهة ومناظرة له أمامها، وهذا اتضح من ملامحه وطريقة كلامه وأسلوبه في الرد عن الأسئلة والنتائج الأولى للمناظرة. وضحت نتائجها بالواضح أكثر وأكثر وفقا للاستطلاعات الرأي العام بأن هاريس بالطبع هذه المناظرة هي في صالحها 100%، وهذا سوف يزيد من ثقة الشعب الأمريكي ونزيد عليه المهاجر العربي والأجنبي لكي ينظروا إلى التصويت لصالح هاريس، لأنها تستحق حكم الولايات المتحدة الأمريكية كعهدة جديدة نائبة عن الحزب الديمقراطي الأمريكي حاليا. وبالطبع هنا نؤكد نحن ننتظر منكم أنتم كمهاجرين بالولايات المتحدة الأمريكية وكذلك الذين لديهم اهتمام بالشأن السياسي الأمريكي أن تقوموا بوضع رأيكم وتطلعاتكم المستقبلية عن من هو المستحق لكي يأخذ زمام حكم الولايات المتحدة. وكذلك هنا كما وضحنا ونوضح أكيد أن هاريس تستحق عن الحزب الديمقراطي، وقد بينا لكم رؤى هاريس المستقبلية للحكم بالولايات المتحدة سواء يعني شأن داخلي أو شأن خارجي. بالطبع هنا نؤكد على نظرتها السياسية. أما المرشح دونالد ترامب فأنتم كذلك لكم واسع النظر، وهو كان يعني رئيس سابق للولايات المتحدة عن الحزب الجمهوري، وفي حالة أنه أنتم ترشحون دونالد ترامب عن الحزب الجمهوري فلكم واسع النظر، ونتمنى منكم وضع وجهة نظركم وكذلك الاختيار المناسب كما سلف الذكر يعود لكم. وبالطبع قوموا بوضع تعاليق عبر القناة وسوف نشاركها مع كل من لديهم اهتمام بالشأن السياسي الأمريكي. وأعدكم بأنني سوف أقوم بتنزيل برامج حلقات تلو حلقات عبر القناة نوضح فيها كل ما هو مستجد عن الانتخابات الرئاسية الأمريكية. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة فيما يتعلق بالانتخابات الرئاسية الأمريكية. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق
عبر القناة، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.